السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. في هذا الفيديو اليوم جبت لكم 6 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 هيونداي اكسنت، مازوت، 6 ديال الخيل، موديل 2017، كاينة في مدينة كازا، ضاربة 107,000 كيلومتر، طوموبيل عامرة. واللي بغى لها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف، والثمن ديالها 12 مليون. السيارة رقم 2 تويوتا كورولا فيرسو، موديل 2005، مازوت، 8 ديال الخيل، الثمن ديالها 7 المليون، ضاربة 200,000 كيلومتر، كاينة في مدينة تامسنا. واللي بغى لها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 اوبيل استرا، مازوت، موديل 2016، 6 ديال الخيل، sixième vitesse، toutes options، الثمن ديالها 14 مليون و40,000 ريال، كاينة في مدينة أكادير. واللي بغى لها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 بيجو 309، مازوت، موديل 87، ديوانة 93، 7 ديال الخيل، كاينة في مدينة فاس، الثمن ديالها 2,040,000 ريال. واللي بغى لها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها يلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 5 بيجو TP، موديل 2012، toutes options، 6 ديال الخيل، مازوت، فيها la clim وال jantes aluminium والزاج électrique، centralisé، double coulisse، كاينه في الفقيه بن صالح. اللي بغى لها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها لقاها في صندوق الوصف، والثمن ديالها 8,160,000 ريال. السيارة رقم 6 داسيا لوغان، essence، 8 ديال الخيل، موديل 2009، طوموبيل نص عمارة، كسيدة ما كايناش، كاينة في مدينة عين عودة، الثمن ديالها 4,5 مليون. واللي بغى لها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.